بحب أعرفكم على شيفروليه ترافيرس 2019 بمحرك 3.6 لتر وناقل حركة أوتوماتيكي ب9 سرعات. سلسة الصراحة، لأن الحين سلسة. فيها كمان نظام الفرملة الأمامي الأوتوماتيكي، يعني مركب 4 عيون. تزبط كمان للأشخاص، للناس. سلام على هاي الميزة الحلوة.